السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد عند سيمو Ameublement. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوف معكم هاد ال canapé clic-clac اللي ديال واحد client ديالنا جا صوبو عندنا، حيت بزاف ديال الناس كيسولونا على canapé clic-clac. بزاف ديال الناس ولاو دابا باغيين يديروا ال canapé clic-clac في الدار ديالهم، واغلبيه الناس ما عندهمش l'espace في الدار وكيبغيو يستافدوا من هاد ال canapé clic-clac باش لا جا عندهم شي واحد يقدر يبات عندهم، يقدروا يرجعوا ناموسيه يقدر ينعس فيه، او لا حتى لا كتقدروا ديروا في الصاله مثلا الا بغيتي تفرج او بغيتي شي حاجة في العشيه، يعني كتحلو وتبقى متكي مع راسك. كانت الماكله، كانت شي حاجه، راه كتسدو وتعاود تحط الطابله ديالك وتاكل فيه كما بغيتي. بالنسبة la qualité ديال هاد les canapés راه كتختلف بزاف، يعني هاد les canapés كيحتاجوا بالضروره، خاصة هاد les canapés كيحتاجوا انك دير لهم واحد العود اللي يكون صحيح صحيح بزاف باش يتحملوا ديك الطاقة ديال الانسان لا نعس فوق منهم. يعني خاص ضروري تخدموا ب qualité يكونوا مزيانين الا بغيتيهم يطولوا عندك وما يخسروش لك دغيا. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على المحل ديالنا، راه l'atelier فين كنصاوبوا السلعة كاينه حدا مرجان ديال درب السلطان في مدينة الدار البيضاء. وبالنسبة لل showroom فين كنستقبلوا ال clients وفين كنوريوهم السلعة، راه كاين بالضبط حدا Casa Voyageurs في بلفيدير. بالنسبة لهاد الناموسيه اللي غنوريكم دابا، هي واحد الناموسيه ديال واحد ال client كتخدم بالضوء، يعني كتقدر دير فيها les lampes لاصقين فيها وكتعطي واحد المنظر زوين. هاد الكودوارات كنا وريناهم في الفيديو القديم وكان عليهم طلب كبير، بزاف ديال الناس طلبوا من عندنا، تقاداو لينا، mais دابا راه وجدنا فيهم عدد اخر. اي واحد خصاتو شي حاجة راه يتواصل بنا عبر رقم الهاتف اللي مكتوب في الفيديو. راه كاينين دابا عاوتاني وجدنا فيهم بزاف ديال السلعة. بزاف ديال الناس كيسولوا على هاد les accoudoirs، راه هاد les accoudoirs ماشي بالضرورة يعني يكون عندك تصاوب canapé جديد باش ديرهم، راه يقدر غير ال canapé ديالك اللي عندك قديم تحيد ليه l'accoudoir اللي لاصقه فيه وتجيبهم وتحطهم. بحال دابا كما كتلاحظوا مع هاد ال canapé clic-clac، حنا زدناهم déjà مغلفين ال canapé من الجنب وحنا زدناهم كيعطيو ديكور زوين. وانتم غتشوفوا معنا في الاخر ملي غنزيدوا الطابله ديالهم وغنزيدوا واحدة اخرى على اليسار كيفاش المنظر غيولي بان ديال ال canapé، كيفاش غيتبدل غير بهاد les accoudoirs غيتبدل المنظر ديال كلشي. يعني الا كان عندك شي canapé قديم تقدر تبدل ليه غير les accoudoirs هذوك اللي عندك قدام، حيدهم، راه تصيفطوا لك معلم يحيدهم لك وتحط هادو، راه غير كيجيو كيتحطوا كتستافد منهم وتزيد معاهم واحد الطابله الوسط، راه كيجيو زوينين. حنا دابا غنوريكم كلشي هادشي في هاد الفيديو، نتوما غتلاحظوا معنا. ها هو الدري غادي يحط les accoudoirs بجوج وغنسد ال canapé وغنحط واحد الطابله الوسط وغتشوفوا الاختلاف. فيما يتعلق بهذا ال canapé clic-clac، راه كتقدر تخدمو باي لون بغيتي، باي tissu بغيتي، تقدر تخدمو حتى بال bouclette، حيت بزاف الناس كيسولوا واش كيتخدم بال bouclette. كيتخدم بال bouclette وكيعطي ديكور زوين بزاف. هاد الموديل اللي خدمنا دابا راه خدمناه بلا ظهر، لان المساحة اللي كانت عند السيد في البيت صغيرة بزاف، خدمناه بلا ظهر، mais بالظهر كيجي افضل وكيجي اجمل وكيعطي واحد الديكور زوين كثر كاع من بلا ظهر. بالنسبة la qualité ديال l'éponge اللي كنخدموا بها، راه كاينين deux qualités بجوجهم مزيانين. كنخدموا ب 33 و l'ABS بالنسبة للناس اللي كيبغيو الجلسة تكون confortable وقاصحه، يعني الناس اللي عزيز عليهم يجلسوا على شي حاجة تكون عامرة وقاصحه. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو الرطوبيه بحال داكشي ديال les hôtels، كنخدموا لهم بال HR، يعني كل client و le besoin ديالو، داكشي اللي كيبغي راه كنخدموا ليه به. صافي فاش كتجمع ال clic-clac راه كيرجع canapé عادي، يعني تقدر تستعملو تاكل فيه، تحط فيه طابله، تستقبل فيه الضياف. هذا راه صغير بزاف حيت السيد دارو في chambre à coucher، mais انت تقدر ديرو كبير، ديرو ça dépend على ال besoin ديالك، على انت شنو محتاج في الدار. داكشي علاش اللي خصاتو شي حاجة يتواصل بينا عبر الواتساب، يصيفط لنا message في واتساب، راه غنشوفوا معاك العبار ديال الدار في اي مدينة كنتي في المغرب، راه غنشوفوا معاك العبار ديال البيت، غنشوفوا معاك les propositions اللي غينفعوك واللي غيفيدوك في هذا ال canapé. بالنسبة للتواب راه كنخدموا بتواب première qualité، يعني ها هو غيبان لكم échantillon ديال الثوب. les premières qualités ديال الثواب هما اللي كنخدموا بهم، ما كنخدموش بدوك الثواب العاديين اللي واخا انت كيقولوا لك anti-tache هما ماشي anti-tache، ما كيتمسحوش. هاد الثواب كيتمسحوا، يعني اي حاجة درتي فيهم كتمسح. كما قلت لكم هذه هي الطابله اللي تقدر تزيد مع les accoudoirs، يعني كتخدم على les mesures اللي بغيتي. تقدر تخدم جوج، وحده كتخشى في وحده، تقدر تخدم غير وحده. حنا في هذه الحالة خدمنا صغير حيت قلت لكم chambre à coucher، خدمنا لهم طويبله صغيرة اللي غتمشي مع ال canapé وما غاديش تعيق، حتى الا بغاو يحيدوها ويحلوه راه يحيدوها دغيا، تتهز دغيا تتحط.